يا ابو مايك ينزل من سابع سما، ينزل اعمى من الاعمى، يضرب حتى كربلاء. يعني شيء اكيد صعد لكم على هذا المايك عمكم تاج روسكم اباس الرقاوي. يا بعد عمري تعالي يا قحبان تلبسمي بروحك ناصر هابيه. لا اضرب طيز اختك بعير اسام، لا اضرب ابوك بعير كب نص القمامة. لا اضرب طيز اختك الحجام، لا انزل ببنات دير الزر قصاص الرقابة. لا اضرب طيز اختك الحمامة، اني بنيش بنات دير الزر ماخذ الزعامه. الزعامه ها يلعن ابوك لبا حتى المسمي بروحه يا ماما. تعالي يا قحبة لا اضرب طيز اختك عيب بسام، عير على كس اختك رسام قناصة انت تبلع عير بدون اي كلام. لا اطمس بطيز ابوك روس الاقلام، لا اضرب طيز اختك عير وعير حتى ضلعي همام. لا انيج امك وخليها تطلع تمثل افلام، لا انيج اختك اللي مسميه بروحها احلام. لا اضرب عير براس ابوك وانت تقولي لي كلش تمام. لا انيج اختك اني والامام علي والاسلام، لا اضرب طيز امك الاعلام. يلا ابلع عير بكس اختك قحبة اليوتيوب والانستغرام.